سعيد بلقائكم أصدقائي. نلتقي من جديد ونتابع مع بعض 316 تعديل التاريخ والتوقيت، 315 استخراج أجزاء التاريخ، 314 استخراج أجزاء التاريخ، 312 دالة لقلب الكلمة، 309 حذف رسالة التنبيه. I am very happy to meet you, my friends. We follow up with some of the following. 316 Modify the date and time. 315 Extraction of history parts. 314 Extraction of history parts. 312 Word heart function. 309 Delete warning message. الفقرة الأولى 316 تعديل أجزاء التاريخ، سنة، شهر، يوم. The first paragraph. 316 Modifying parts of a date, year, month, day. درجة الخاصة بالتاريخ، لكن تعديل أجزاء التاريخ نستطيع عن طريق الفيديو بيزك أن نعدل هذا التاريخ. هذا التاريخ الذي تم اختياره عن طريق NBR يعرض له رسالة، وهذه الرسالة نستطيع من خلالها إضافة السنة بواحد من NBR لهذه للمتابعة، وإضافة الشهر بواحد، وإضافة اليوم بواحد، وأيضا إضافة الساعة بواحد، إضافة الثانية في واحد. تمام؟ فإذا بك نلاحظ ما هو البرمجة وما هي اللغة. لاحظ هذا هو التاريخ 17/8/2019. الآن أصبحت 2020 لأنه تم إضافة السنة، ونلاحظ أنها صارت رجعت 2019 لكن أصبحت 17/9. هنا أصبحت 18/8/2019. يعود التواريخ القديمة فقط يتم زيادة اليوم أو الشهر أو السنة. والبرمجة هنا إضافة ساعة واحدة بالأساس نحن لا يوجد ساعات، فإذا أصبحت ساعة واحدة، أصبحت دقيقة واحدة، وأصبحت ثانية واحدة، تنتهي. فإذا البرمجة الموجودة لدى الآن تعالج أنها باختصاص معين بجزء معين تستطيع أن تضيف رقم معين لتاريخ قديم. برمجة جميلة جدا. الفقرة الثانية 315 تعرض أجزاء التاريخ، سنة، شهر، يوم. Second paragraph. 315 displays the parts of the date, year, month, day. 56 أيضا يعرض أجزاء من التاريخ لكن بطريقة أخرى. لنتابع مع بعض بحجم أكبر للبرمجة أن هذه الدالة أو هذه الكلمة التي تساوي ب تعرض لنا محتوى NBR واحد الذي هو يساوي التاريخ. في الدرس الماضي كان يوجد كلمة مغايرة، كان يوجد قوس وي 4 مرات التي تعرض السنة، التي تعرض الدين مرة واحدة، أو
تكون N مرة واحدة، فإذا تعرض ال ولكن كان يوجد الربع. هنا لا يوجد الربع، لا نستطيع أن نعرض التدابير دالة معينة. لنعرض ونلاحظ البرمجة الموجودة. فإذا نلاحظ أنه تم عرض التاريخ، ثم سوف يتم عرض اليوم، وسوف يتم عرض الشهر، ومن ثم السنة. انتهت البرمجة. هذه البرمجة أيضا تعرض رسالة، لكن الاختلاف أن هذه الفقرة الثالثة 314 تعرض أجزاء التاريخ سنة شهر يوم. Third paragraph. 314 displays the parts of the date, year, month, day. عمل ضمن خلايا الإكسل. بدأت البرمجة لنراها تنفيذيا. نافذة تعرض التاريخ، هذه هي النافذة. تم اختيار متحول تغير، أعطيناه فاريانت. يمكن أن نعطيه الديت لأننا نعرف أن محتواه التاريخ. تم إعطائه القيمة، وهذه القيمة تم وضع الإشارة المربع قبل وبعد. وهنا رسالة عرض لمحتوى MD R1. تم عرض لنا هذا المحتوى. في الأوكي سوف يعرض لنا محتوى MD R، لكن السنة فقط، وهنا اليوم فقط، وهنا الشهر فقط، وهنا الربع. يعني نحن الآن موجودين في أي ربع من السنة، أو هذا التاريخ الذي تم وضعه. نلاحظ عرض لنا السنة، وعرض لنا 17 اللي هو اليوم، النظام من التاريخ، وهنا عرض لنا الشهر، وآخر رسالة عرض لنا أننا في الربع الثاني من السنة. الفقرة الرابعة 312 دالة تحويل النص إلى الاتجاه المقلوب. Fourth paragraph. 312 functions to convert text to inverted direction. درسنا اليوم أيها المبرمجون والأصدقاء مميز ومضحك. أن النص الذي سوف نكتبه يوجد دالة تقوم بتحويله إلى المقلوب. نلاحظ أن حرف الجيم كان من اليسار أصبح من اليمين. إنها نصوص غير مقروءة، لكن هذه الدالة موجودة، استخدامها ضعيف وخاص جدا. إذا تم حذف البرمجيات وعدنا إلى الفيجوال بيزك وطلبنا التنفيذ، نلاحظ أنه تم تنفيذ ما طلب منه، وتبقى الأحرف كبيرة كبيرة والصغيرة صغيرة، لكنها تقلم. لندرس الأسطر البرمجية الموجودة. طبعا يوجد لدينا متغير يأخذ رقم، ويوجد لدينا مجال للسطر الثالث والسطر الرابع. هذه هي البرمجة. بعد الحلقة تقوم هذه البرمجة. هذا سطر واحد، بما أنه تم تسجيل هذه الإشارة، فإذا هذا هو سطر واحد. يقول 2 هي الخلية الثانية أو العمود الثالث، قيمته تساوي. هذه هي اسم الدالة التي تقوم بقلب النص. النص الذي موجود في 2.1 في العمود الأول قيمته تقلب وترحل إلى العمود الثاني. الفقرة الخامسة 309 برمجة الزر الموجود على لوحة المفاتيح
تم تعديلها بأن تنبه المستخدم قبل تنفيذ الحذف. Fifth paragraph. 309 Programming the delete button on the keyboard has been modified to warn the user before executing the delete. لما نحدد خلايا الإكسل ونطلب منها delete يتم الإلغاء ويتم الحذف مباشرة. نفترض أننا سجلنا هنا وحددنا هذا المجال وطلبنا delete تم الحذف. هنا هذه البرمجيات عندما نطلب تفعيل ونكتب هنا ونحدد ونطلب delete نرى أنه ظهر لدينا رسالة تنبه هل تريد الحذف؟ إذا طلبنا لا تحذف، وإذا طلبنا نعم يتم الحذف. ماذا وإلغاء التفعيل في المرات القادمة عندما نطلب تفعيل، عندما نطلب حذف تحذف ولا تعطي نفس النتيجة. فإذا عندما نضغط تفعيل يتم تفعيل هذه البرمجة أننا application أي نقل كيبورد ظل الديليت يجب أن تلصق مع MDR. ما هي برمجة MDR الآن نرى. فإذا هذا هو التفعيل. أما هذا هو إلغاء التفعيل. يقول application أي نقل الكيبورد تنفذ فقط لا يوجد معها ملصق لبرمجة أخرى. البرمجة الأخرى التي تم تسجيلها هي عبارة عن MDR تقول أن متغير رقم ويقول BPA أي عملية اختيار للمجال. عندما يتم اختيار مجال إذا تم اختيار المجال إذا تم تحقق يتم إرسال رسالة لها يس ونو وإشارة. هذه الرسالة إذا تم تفعيل اليس يتم حذف المحدد. فإذا البرمجة هي هنا تقول الإف إذا BPA الاسم أو المجال المحدد تم تحديده أكيد فيظهر رسالة. هذه الرسالة تقول هل تريد الحذف؟ إذا تم تنفيذ أو طلب ضمن اليس الذي كان محددا يمسح. فإذا الديليت هي افتراضيا تمسح عندما تضغط مباشرة، أما عندما تلصق مع MDR يتم تسجيل هذه الأسطر ويتم عرض هذه البرمجة. إنها مهمة. أشكر متابعتكم أصدقائي. نلتقي في الأسبوع القادم. إلى اللقاء. Thank you for watching, my friends. See you next week.